مكانكم. تعالوا يا راح يموت اول واحد. تعال. السلام عليكم يا شباب ورحمة الله وبركاته، معكم حسين من قناة كاس، ورجعنا لكم فيديو جديد. اليوم همينا Among Us. يا رب impostor impostor وحدي وياي عبوسي وصاحبه. السلام عليكم. السلام عليكم شباب. شباب انا نومي عقب شباب. يلا واحد اثنين ثلاثة، شردوا شردوا، يلا شردوا شردوا. يعني راح اعد ساعة شوي، راح اعد ساعة game فنطب ال vent. واحد اشوف يا هو راح يموت اول واحد، ما بيها صوت والله ما بيها. okay شو رايك نختي نسوي خطتين؟ اي هو التحدي، هو من راح يموت اول واحد؟ من انت لو عبوسي؟ يلا روح. لا هيجي، يلا والله خلينا نشوفه. يلا مين راح يصلح هاي؟ ما فيها صوت، علاء قل له ما فيها صوت، skip. ما فيها علاوي والله ما فيها، دوس skip. $2,000 years later. يلا ما راح اخرب لكم هاي الاكسجين. اي ما راح اخرب الاكسجين. okay لو لا؟ يلا وينكم؟ يلا منو اليوم ينعل يريد عطلتكم هاي بال communication. ايه ال communication يا ولد راح يموت، يا ولد يجي على ال communication راح يموت، يا ولد يريد. يلا صلحت لكم ال communication. ما اعرف اصلحه. ما اعرف اصلحه. okay تعالوا صلحوا يلا. طبت على الشيء. تعالوا صلحوا. ايش بيكم؟ انا هسه على الكافتيريا. يلا منو اللي يجي؟ ممنوع التصويت. خوش يلا انا هسه بغرفة ال security حاليا، غرفة ال security. اي واحد حيطلع دم معطل الكاميرات ما يخليني لان انا impostor. علاوي صلحوا، قاعد يصلي. انا هسه بال electric والله. يلا منو اللي يطلع؟ صلحوا. والله ايش بيكم؟ صلحوا ان شاء الله. صلحتوها؟ ايش بيكم؟ زين شلون؟ ما اعرف انا اصلح العضو والله. ما اعرف الاسباب قاعد اصلح العضو. شلونكم؟ تعالوا يا راح يموت اول واحد. تعال. وينك؟ Play again, play again. $2,000 years later. بوس خلينا نشوف مين اللي بوس. انا قلت لكم لازم. لا والله ما صاحبنا. هو صاحبنا ال impostor. شردوا. Among Us باسل. ليش الصوت؟ خليه. لا لا، صوت، انا صوت علي. يا صوتي علي، صوتي. يلا خلينا نطلع نسوي game سريع. شباب. هم؟ شباب، ليس واحد غير، لازم واحد من عندنا يطلع imposter. Okay. يا صوت على Among Us green. صوت علي شباب. يلا. قلت له okay، حصوت ال blue. وزع imposter. لا، مو تطلعون play again. يلا على تقدر تسوي هاي بس ثلاث لواعيب. رجع طلع همين ويانا ثلاثة. إيه، بس لا، شوي، هو قاتل واحد بس ثلاث لواعيب. جاء صار واحد من عندنا، ها مو imposter والله. افلت افلت على اشرد اشرد، ايش فيها هذا الغلط؟ اشرد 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 اشرد. يلا هسه الحقكم. يلا الحقنا. صاحبنا. يلا الحقنا. اصلا الموقف طلع واحد، اثنين، ثلاثة، حق برا. تعال. عبوسي، بس طفي هذا مال الكاميرا، بس طفيها، طفت الكاميرا. سرعت الكاميرا هسه ما فيها. طلع جاهز، عرفت. علي راح يموت. ابو صادق. No, no cat, no please, no, no. Damn، انا وعلاوي بمكان واحد. لا تخليه يباوع لك علاوي، ما يصير. وي واضح، كلش واضح. يلا bye bye. قتلني play game. يلا شباب، لا موعد وصار ناصر القاتل. هنا من اللي اخذ اللون الاحمر؟ انا عبوسي، انا احمر لين انا احمر. يلا طلعت لا لا، اخذ يلا ها، من ال imposter؟ تعال تعال، صاحبنا حبي. ايه. كان يحبك والله. عوبه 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 واشرد، عوبه واشرد. لا والله مو انا. شوف شوف صاحبي. هسه تدخلني واحد، هسه واحد يموت من عندنا قبل الصوت. لا شباب، شو رايكم نطلع نجيب نسوي game 3 قتل؟ يصير؟ نطلع 3. يصير؟ يلا اطلع، leave the game. من ابو ال server؟ اني. يلا شنو الكود؟ الكود MGO. MGO. يلا يا معود. ZU. 2,000 years later. ايه شلونكم؟ هو بعدنا 2000، اقول لك. اي عاد اصلا انا راح اقصها. ايوه اي ادري، انا راح اقصها اصلا. هو لحد ما نبدا ال game يعني عادي تسولفون عادي، لان انا صراحه اقصها. والله يلا. ترى عادي يعني تسوي. شباب، عبوسي هو بزونتي. هذا صراحه قصه. هو بزونتي. ايه. هو بزون عزيز، ما هو اي واحد.